الشناوي الكرة الأولى رايحة في يا سيدي داخلة جون، ليه أنزل على ركبي وأتفرج عليها؟ ما يمكن ما تجيش، ما يمكن تيجي في العارضة زي ما حصل، ما أفضل واقف علشان لو ردت أعرف آخد خطوة وآخد التراي بتاعي. واللي يزعلك إيه؟ إن هي كانت قريبة، هو لمس التاني. اتفرج الوضع ده خلاه ما فيش، ما خدش خطوة. هو لو أخد خطوة الكرة دي لمست طراطيف صوابعه قبل ما تخبط في العارضة وتخش جون. هو لو بقى واقف عادي والكرة ردت وراح بسرعة واخد الخطوة ورايح عامل التراي كان طلعها. الكرة مش قوية، بس هو عشان قرر يصور الكرة وينزل على ركبه وضع هوليودي. طب ما هو ما ينفعش. الشناوي خطوة لورا وخطوة خطوة لقدام وخطوة لورا، ده العادي اللي هو ايه الوضع اللي بيثبته في أي عرضية بتتعمل على الأهلي. والشناوي بيجري وراه. الشناوي دايما يحسسك إن أي خد بالك، قد يكون الكرة في الملعب فعلا صعبة، يعني وارد يكون وضع الكرة صعب إن هو يتصدى ليها، بس الشناوي دايما بيديك إيحاء إن كان ممكن يعمل أحسن، لأن هو ده بيجري ورا الكورة واقف وبيعمل تراي وهو واقف، الكرة تخبط فيه وتقع. ما هو غصب عنك بتاخد انطباع ان لا كان في احسن من كده. في جوان بتيجي في الحراس وتقول حارس ملوش ذنب. الشناوي حتى لو ملوش ذنب هو بيديك انطباع ان هو غلطان. ده نتيجة ايه؟ انا ما اعرفش بصراحة، انا ما شفتش، انا اللي بيعمله الشناوي ده انا ما شفتوش قبل كده.